بسم الله. ده شيلر ايدين 165 طن. في ترخيص هنا في الكوعه دي، تم الكشف عليها. وفي عندها ترخيص تاني في الكوعه ديت، تمام. وتم كشف الكوندنسر بالكامل عشان خاطر يكشف على جميع التسريبات الموجوده، ونعمل صيانه برضو قبل ما نعمل شغل اللحمات ونعمل تغذيه للشحنه. ومعانا المهندس محمد من شركه تيرين برضو بالمساعده مع شركه تيرين. كشفنا الكوندنسر بالكامل. تفضلوا في اي حاجه تانيه بيتكشف عليها. الكمبرسور ده 165 طن، 2 كمبرسور، تمام. وفي برضو هنا اثار للتسريب، على فاصل الزيت في النقطه دي. ده واضحه ولا لا؟ اثار للتسريب هنا اهيت، تمام. فجال الكشف عليها كلها برضو، تمام. وان شاء الله اللحمات ديت احنا هنقفل عليها كلها، هنلحمها بالالمونيا، لان الكوندنسر ده المونيا. فالمفترض ان اللحام الكوندنسر احنا بنطير الشحنه او بنخزن الشحنه في اسطوانات خارجيه. فاحنا مش هنخزنها في اسطوانات خارجيه. الشيلر ده بيدينا امكانيه ان احنا ممكن نخزن الفريون كله في الكولر، والكولر ده من النوع المغمور، فممكن ياخد ان شاء الله هياخد الشحنه كلها بالكامل. وبعد ان شاء الله ما نخلص هنعمل فيديو تاني عن اللحمات واللي احنا عملناه ان شاء الله. بسم الله. ده شيلر ايدين 165 طن. في ترخيص هنا في الكوعه دي، تم الكشف عليها. وفي عندها ترخيص تاني في الكوعه ديت، تمام. وتم كشف الكوندنسر بالكامل عشان خاطر يكشف على جميع التسريبات الموجوده، ونعمل صيانه برضو قبل ما نعمل شغل اللحمات ونعمل تغذيه للشحنه. ومعانا المهندس محمد من شركه تيرين برضو بالمساعده مع شركه تيرين. كشفنا الكوندنسر بالكامل. تفضلوا في اي حاجه تانيه بيتكشف عليها. الكمبرسور ده 165 طن، 2 كمبرسور، تمام. وفي برضو هنا اثار للتسريب على فاصل الزيت في النقطه دي. ده واضحه ولا لا؟ اثار للتسريب هنا اهيت، تمام. فجال الكشف عليها كلها برضو، تمام. ان شاء الله اللحمات ديت احنا هنقفل عليها كلها، هنلحمها بالالمونيا، لان الكوندنسر ده المونيا. فالمفترض ان اللحام في الكوندنسر احنا بنطير الشحنه او بنخزن الشحنه في اسطوانات خارجيه. فاحنا مش هنخزنها في اسطوانات خارجيه. الشيلر ده بيدينا امكانيه ان احنا ممكن نخزن الفريون كله في الكولر، والكولر ده من النوع المغمور، فممكن ياخد ان شاء الله هياخد الشحنه كلها بالكامل. وبعد ان شاء الله ما نخلص هنعمل فيديو تاني عن اللحمات واللي احنا عملناه ان شاء الله.